خوتنا الناس المسؤولين، هذا message الناس المسؤولين، راه حشومه وعيب وعار مقطعين les tickets برزقنا وجينا لل terrain مع 8:30 ولقينا البيبان مسدودين. حشومه جايين بولادنا باغيين يتفرجوا، حتى كتجي كتلقى البيبان مسدودين بالوراق ديالنا بكل شيء لينا، يعني هادشي راه حشومه. هادشي هذا راه التنظيم هذا. حنا وحنا جينا اخويا مع 8:30، عندنا ال ticket ديالنا، عندنا كل شيء، وصلنا قالك بيبان تسدوا. هاد الناس اللي داخلين شكون كيفاش دخلوهم ولا ما فهمتش شنو واقع بالضبط. علاش الناس بزاف ديال الناس، اكثر الناس كلهم بال ticket ديالهم ما داخلينش لل terrain. حشومه. وانا بال ticket ديالي باقي جيت مع 8:30، دابا شحال باقي؟ دابا يبقى ربع ساعة الماتش، ما خلاونيش ندخل بالورقة ديالك. كيقول لك بالورقة ديالك سير اخويا البيبان تسدوا. شنو الله اعلم، واش الورقة اللي خدينا مزورين ولا من ال site اللي كيحطوا ديال التذاكر ماشي هو هذاك، ما عرفناش الخلل منين اخويا. ونتمناو من الله ان شاء الله ماتش اخر ما يتعاودش. حنا ماشي مشكل هذا الماتش، المهم هو الرجاء تربح، غنمشيو نتفرجوا في القهوة الدنيا هانيه، غير مرة اخرى ما يتعاودش بحال هادشي هذا. حشومه، حيت حنا ملي كنجيو ال terrain راه كنخليو الخدمة ديالنا، كنخليو بزاف ديال الحوايج باش نجيو ندوزو واحد جوج سوايع مع الرجاء، باش تجي حتى لل terrain مضيع بزاف ديال الحوايج وتوصل لل terrain ويقول لك لا ما تدخلش بورقه ديالك، راه حشومه هادشي هذا. نتمناو من الله ان شاء الله ماتش جاي ما يتعاودش بحال هادشي هذا، وشكرا.